السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالي دائما الهمشنا اللي جيسبر إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا فرحانين، تكونوا ناشطين وتكون الأمور ديالكم مزيانة. الوصفة ديال اليوم البنات واحد الوصفة فاعلة تركة، غتكون بملعقة من كريم نيفيا إن شاء الله. غادي تخلصي ليا من الدهون المتراكمة خصوصا في منطقة الكرش أو البطن وحتى الجوانب بدون رجيم، فقط وصفة سهله مهله عباره عن مكون ديال نيفيا اللي كما تنقول لكم عنده متعدد الاستخدامات، عنده عده فوائد وعده مزايا بخصوص التخسيس، بخصوص التبييض، بخصوص الترطيب. فاليوم وصفه للتخسيس وايضا حتى للترطيب وعلاج الخطوط البيضاء او الحمراء. بزاف الناس في التعاليق بغاوني نعالج، بغاو يعني وصفات عباره عن وصفات للتخسيس وفي نفس الوقت يعالجوا الخطوط البيضاء والحمراء. كانت هاد الوصفه من بين الوصفات اللي طلبتوها مني، فنتمنى الكبيدات ديالي وغزالات ديالي تعجبكم، واهم حاجه عندي هو تدعموني باللايكات. نزلي دابا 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 الا كانت القناه تتعجبك وكنت انا عزيزه عليك فعملي واحد اللايك كبيره، شجعوني دابا باللايكات وهبطي لتحت وكتبي لي التعليق ديالك، كنرحب بهم. تعليق فهجموا على التعليق وخليوا لينا لي كومونتير ديالكم، مرحبا بهم البنات. وقبل الغزالات ديالي ما نمشيو نتعرفوا على مكونات الوصفه، نقول لك الا كنتي اول مره جديده تتشوفيني شنو تتسناي، هبطي دابا واشتركي في القناه، فعلي زر الجرس، خلي لي واحد التعليق ديالك ولا واحد الاقتراح ولا واحد الاستفسار ولا واحد التساؤل، اي حاجه ما وضحاتش، اي حاجه ما بانش لكم خليوها لنا في التعاليق. وما تنسونيش من الدعوات ديالكم، من اللايكات ديالكم، يعني البيج لايك البنات. اللايكات كيزيدوا يحفزوني وكيزيدوا يشجعوني باش نزيد نحط لكم المزيد من الاشياء ان شاء الله الزوينه والمفيده في القناه. وبسم الله على بركة الله غنمشيو باش نتعرفوا على مكونات الوصفة والطريقة ديال التحضير ديالها والطريقة ديال الاستخدام. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي الشخصية ديالكم في ليغو فيسبوك باش ان شاء الله تعم الفائدة. اول حاجة غنحتاجو كريم نيفيا العلبة الزرقاء، هنا عندي جوج ديال العلب، عندي الحجم الكبير والحجم الصغير، كاين حتى الحجم المتوسط وحتى هو زوين. واللي عندك استخدمي، يعني اي كريم نيفيا عندك استخدميه، ماشي بالشرط الحجم الكبير او الصغير، المهم اللي عندك متوفر استخدميه، بشرط واحد يكون كريم نيفيا علبة زرقاء ماركة اصلية، يعني ما يكونش الغير اصلي او المزور. وباش تعرفوه اصلي او غير اصلي، هاد نيفيا كريم البنات كتكون محفرة كما كتلاحظوا هانتوما، الاسم محفر يعني نيفيا كريم، يعني الاسم محفر مزيان مزيان، فبالتالي هاد الكريم اصلي 100%. بالنسبه لهاد الكريم هذا حتى هو نفس الشيء، ملي كنفتحوه حتى هي كريم نيفيا محفره. الغير اصلي كتلقاي هنايا هاد الحروف شي طالع شي نازل، يعني عشوائيين، يعني غير متناسقين مع بعضهم البعض، فهذاك عرفيه كريم غير اصلي غير من الشوفه الاولى. الشوفه الثانيه كتقلبيه كتلقاي الاسم غير محفر وسيد البائع. كاينين بعض الناس ماشي كلشي اكيد الله يهديهم تيقول لك لا راه اصلي. هذا المعيار هذا باش قستي به هذا الكريم هذا واش اصلي وغير اصلي هو خطأ او فاشل، وبالتالي كتمشي تاخديه هو غير اصلي او مزور. حذاري البنات، انا علمتكم ونصحتكم. وهذا الحجم هذا الصغير هو فيه 60 والكبير فيه 150 وعلى ما اعتقد المتوسط فيه 90. فالمهم البنات ردوا بالكم من هذه المساله هذه وخذوا كريم نيفيا الاصلي الماركه الاصليه باش ان شاء الله تستافدوا منها قدر المستطاع. بالنسبه للمكونات الثانويه فهما بساط للغايه. اشنو غادي نحتاجو؟ غادي تحتاجي معايا ان شاء الله واحد الكميه من الشبه بودره، يعني كميه ديال الشب المطحون. انا غنوريكم العشبه ديال الشب، كتبوا لينا في التعاليق شنو تتقولوا لهاد العشبه هذه في لي كومونتير، يعني عشبه الشبه او الشب شنو تتقولوا لها في الدول العربيه من غير هذا الاسم المعروف عند جميع الناس، غير باش نستافدوا للاستفاده فقط البنات، ليس ب يعني شيء اخر. ها نتوما هذا هو الشب، كيجي الشكل ديالو هكذا، هاد الحجره راه كبيره وكيكونوا هكذايا هاد الحجيرات صغار ديال الشب. فغتحتاجي معايا كميه من الشب كما قلنا يكون بودر بهذا الشكل هذا. غتحتاجي معايا القهوه، هنا خديت اسطى حبيبات، الناس اللي اي ماركه عندكم استخدموها. الناس اللي كتسوني كتقول لي انا راه ما عنديش اسطى، عندي نسكافي. الا عندك نسكافي عمليها، عندك سامر عمليها، عندك اسطى عمليها. المهم البنات اي ماركه استخدميها، ماشي بالشرط ماركه معينه. انا هنايا عندي اسطى.
هذا هو الشكل ديالها، زوينه زوينه بزاف، عندها عده فوائد وعده مزايا، يعني المزايا ديالها والفوائد ديالها والله العظيم لا تعد ولا تحصى. فغادي تحتاجي معايا كما قلنا القهوه، عندي هنا واحد معلقه ديال زيت الزيتون، معلقه صغيره، عندي القهوه، عندي الشبه، كريم نيفيا، وغادي نضيفو الدارسين اولا القرفه. القرفه راه معروفه ومثبت عليها التخصيص اكيد، هذه المساله يعني كنا تنعرفوها، سواء خدينا مشروب للتخسيس بالدارسين او بالقرفه، او استخدمناها في الوصفات للاكل، او استخدمناها في وصفات عباره عن علاج موضعي او وصفات للاستخدام الخارجي. فالبنات غتحتاجي معايا ان شاء الله واحد المعلقه ديال الدارسين اولا ديال القرفه، وغتحتاجي معايا واحد المعلقه ديال السكينجبير. الزنجبيل هنا عندي بودر، يعني ما توفرش عندي الطازج، الا عندك الطازج غيكون افضل واحسن بكثير وبكثير من هذا السكينجبير بودره. الفوائد ديالو كتكون صراحه سريعه سريعه، جربته يعني شحال هذه في واحد الوصفه وكانت النتيجه ديالو خرافيه، يعني سكينجبير طازج. بالنسبه للسكينجبير بودر حتى هو نفس الشيء، ولكن ماشي بديك السرعه اللي كيكون عليها سكينجبير الطري اولا الطازج. هاد المساله نبغي نوضحها لبزاف ديال الناس اللي كيسالوني كيقولوا لي علاش، شنو الفرق بيناتهم. هذا هو الفرق البنات، هادشي اللي كاين، وهادو هما المكونات. ودابا غندوزو باش نتعرفوا على طريقه التحضير بعد ما تعرفنا على العناصر كامله اللي عندنا، اللي هو الكريم الاساسي هو كريم نيفيا العلبه الزرقاء. بالنسبه للمكونات الثانويه عندنا الشبه بودر، عندنا القهوه حبيبات، عندنا معلقه زيت الزيتون، عندنا معلقه سكينجبير سواء كان طازج يعني تبشريه وتستخدميه اولا بودر، وعندنا معلقه ديال القرفه او الدارسين. دابا ندوزو لطريقه التحضير. في واحد الاناء غادي توضعوا معايا ان شاء الله 2 معلقات ديال الشبه او الشب كما قلت لكم. خليو لنا في التعاليق شنو الاسم ديال هذا المكون السحري والرائع. غادي نحتاجوا معايا ان شاء الله معلقه ديال القهوه، تحتاجي معايا معلقه سكينجبير، معلقه ديال الدارسين اولا القرفه، كنضيف ديك معلقه زيت الزيتون هي الاولى، عاد من بعد كنضيفوا كريم نيفيا العلبه الزرقاء. هنا غناخد تقريبا 2 معالق. نتوما خذوا الكميه كما قلنا دائما تبقى على حسب الرغبه. حاولوا تذوبوا دوك الحبيبات ديال القهوه، خاصهم ما يبقاوش يعني هكذاك مكورين، باش هكذا ما يسببوش لكم حكه او حساسيه نهائيا. هانتوما وانا تنخلط كنحاول نذوب دوك الحبيبات. هانتوما الوصفه بعد ما خلطتها وعاودت خلطتها صبحت جاهزه للاستخدام. دابا ما عليكم الا تاخذوا بلاستيك غذائي اولا نايلون اولا سلوفان، الا ما عندكمش خذوا غير بلاستيكه. فكما قلت لكم اما بلاستيك غذائي اللي هو هذا، اما غير بلاستيكه هكذايا تستخدميها ماشي مشكل، اللي عندك استخدمي. فبسم الله غادي نطبق معكم انا غير على اليد ديالي، اما نتوما راه غتطبقوها على الكرش، على الفخذين، على الجوانب، على الارداف، على اي منطقه بغيتو تنقصوا منها الدهون. هي صالحه لاي منطقه ماشي بالشرط الكرش.
لأنها وصفة عبارة عن علاج موضعي، أي وصفة للاستخدام الخارجي. بزاف ديال السيدات وحتى الرجال كيبغيو بحال هاد الوصفات هادو، يعني كيجيوهم هكذا ساهلين. دابا كتاخدي غير هاد النايلون هذا، انا غنحاول نقرب لكم بعد عليكم مزيان باش تشوفوا. عفوا، هانتوما كتحاولوا تكرزوا شويه وكتخليو الوصفه من الصباح حتى العشيه. انا كنصحكم من تجربتي الشخصيه لهاد الوصفات اللي كيكونوا عباره عن دهن او عباره عن وصفات للاستخدام الخارجي، كنستخدمهم في الصباح. يعني ملي كنفيق كنخلي الوصفه على الكاش ديالي حتى العشيه. عاد من بعد كتغسلوا البطن ديالكم، الا ما كفاكمش الوقت ممكن غير تمسحوا البطن ديالكم بواحد الفوطه اللي كتكون دافيه، ومن بعد الا بغيتو ترطبوها تعاودوا يعني ترطبوها بهذا الكريم هذا فممكن. فهاد الطريقه البنات راها سحريه ومضمونه ومجربه مني شخصيا بهذا الكريم هذا اللي هو كريم نيفيا العلبه الزرقاء. نتمنى تعجبكم. ممكن تستخدميها على وليداتك الصغار اللي ما كيبغيوش يشربوا مشروبات او ما يبغوش ياكلوا لك بعض الوصفات اللي كينقصوا الوزن. فهذه وصفه سهله مهله عباره عن علاج موضعي، يعني دهنيها لهم غير على البطن ديالهم او لاي منطقه فيها دهون. وشكرا لكم. ما تنسونيش غزالات ديالي بواحد البيك لايك كبيره وتهجموا على التعاليق دابا وتبارطاجيو الفيديو. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.